شو عم تعملي يا وئام؟ احاول اطبخ باستا. هيك بيطبخوا يا وئام؟ ليش؟ ما هم قالوا لي حطي زيت على مي، او لا شكلة توم قبل المي، صح؟ توم قبل المي؟ شو هالتعليم هذا؟ انا راح اعلمك كيف تطبخي، مش بس انت راح اعلمك، وراح اعلم الجمهور كمان كيف يعملوا السلطات الطيبه، كيف يعملوا المقبلات، كيف يعملوا الحلويات، كيف يعملوا الصحن السخن اللي لازم يتقدم بشكل مرتب. استنوني مع الشيف موريس واستنونا مع وئام نوسي في بيتك ومطبخك على زي ألوان في رمضان في الأوقات التالية.